أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. بعد أن أشار الله تعالى إلى حادثة الإسراء في الآية الأولى من هذه السورة الكريمة سورة الإسراء كما سبق معنا في الدروس الماضية، أردف ب7 آيات متواليات في شأن بني إسرائيل، ولهذا سميت هذه السورة سورة بني إسرائيل، أيضا سورة الإسراء وسورة بني إسرائيل، وتسمى سورة سبحان كذلك. ويحسن هنا أن نعرف ببني إسرائيل تعريفا موجزا. فبنو إسرائيل هم بنو يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم الخليل عليهم السلام، فهم ينسبون إليه. وقد ذكر الله عز وجل إسرائيل في القرآن وذكر أنه يعقوب، كما قال الله عز وجل: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه. المقصود بإسرائيل هنا هو يعقوب عليه السلام. وكذلك جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما
قال حضرت عصابة من اليهود نبي الله صلى الله عليه وسلم، فقال لهم: هل تعلمون أن إسرائيل يعقوب؟ قالوا: اللهم نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم فاشهد. وعاش يعقوب عليه السلام الذي هو إسرائيل في بادية فلسطين، كما سبق معنا في سورة يوسف عليه السلام أن يعقوب عليه السلام كان في البادية، لأن يوسف عليه السلام قال في شأن إخوته وأبيه: وجاء بكم من البدو. ثم انتقل يعقوب عليه السلام إلى مصر بطلب من يوسف، كما هو مذكور في قصة يوسف وفي سورة يوسف عليه السلام، وكما مر معنا في هذه السورة الكريمة. فانتقل هو وأهله، زوجاته وأولاده وغيرهم وأحفاده، حتى قيل أنهم ذهبوا كما سبق معنا في سورة يوسف. كم عددهم؟ 70 رجلا. إلى مصر، ثم استقروا بها. فمضى شأنهم، مضوا على هذا الحال في سكنى مصر قرون متوالية، حتى قيل أنهم عاشوا 3 قرون وهم بنو إسرائيل منعزلين عن الفراعنة الذين هم أهل مصر. وكانوا في أول عهدهم لما انتقلوا في حياة يوسف عليه السلام كانوا معززين أو مكرمين، لكنهم بعدما مضت السنون وتوالت القرون تسلط عليهم الفراعنة واستضعفوهم واستعبدوهم. وقد ذكر الله عز وجل ذلك في آيات كثيرة في كتابه، خاصة في ذكر أول قصة ذلك الاستعباد، وما أراد الله عز وجل من المنة على بني إسرائيل بإنجائهم في أول سورة القصص. طاسيم: تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ثم قال بعدها جل وعلا: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. ثم إن الله عز وجل نجى بني إسرائيل لما بعث الله عز وجل موسى رسولا إلى فرعون في القصة المعروفة التي ذكرها القرآن في أكثر من موضع من كتابه من آياته. ثم إن الله لما نجاهم من فرعون بتلك المعجزة العجيبة العظيمة التي ذكرها الله عز وجل، فلما نجوا وجاوزوا البحر حصل منهم ضلالات كثيرة. فمن أول ضلالاتهم أنهم مروا على قوم يعكفون على أصنام لهم، فقالوا لموسى: اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، كما قال تعالى: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. ثم وقع منهم أيضا ضلال آخر، فإن موسى عليه السلام لما ذهب إلى ميقات ربه وأخلف أخاه هارون اتخذوا العجل وعبدوه بما زين لهم السامري، وذلك في قول الله تعالى كما في سورة طه وفي سورة الأعراف: وما أعجلك عن قومك يا موسى قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد وأمرتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكن حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا إلى آخر الآيات في ذكر ضلالهم في اتخاذهم العجل. ثم وقع منهم ضلال ثالث بعصيانهم نبيهم موسى عليه السلام في دخول الأرض المقدسة التي كتب الله لهم، كما ذكر الله عز وجل ذلك في سورة المائدة في قوله تعالى وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا، يعني أخرجهم من الرق وجعلهم يملكون الحرية وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. أغدق الله عليهم بأنواع من النعم من المن والسلوى ومن أن أظلهم بالغمام، نعم عظيمة. وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين يعني في وقتهم. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها ما داموا فيها إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون. قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. هذه أيضا قصة ضلالهم الثالث الذي حصل بعد أن أنجاهم الله عز وجل من فرعون وأراهم الآيات. وذكر الله عز وجل في هذه الآيات من سورة المائدة أن رجلين نصحاهما قال الرجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. ويذكر أن هذين الرجلين قيل أنهما يوشع بن نون وكالب بن يوفنا، وقيل أنه موسى وهارون، والذين قالوا بأنه يوشع بن نون وكالب بن يوفنا من بني إسرائيل أنهم هم الذين دخلوا بعد ذلك الأرض المقدسة. أما هؤلاء فإنهم لم يدخلوها وقد ماتوا في التيه، أغلبهم مات في التيه، ومات موسى عليه السلام وهارون أيضا في التيه. ثم دخلوا بعد ذلك الأرض المقدسة ودخل يوشع بن نون وكالب بن يوفنا، ثم تناسلت ذرياتهم، ثم تسلط عليهم الأعداء فكان فيهم أنبياء فطلبوا من نبي لهم أن يبعث الله لهم ملكا يقاتلون في سبيل الله، كما ذكر الله ذلك في سورة البقرة في قوله تعالى ألم ترى إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. فلما فصل طالوت بالجنود إلى آخر الآيات حتى قال الله عز وجل في آخرها فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. فهذا تمكين مكنهم الله عز وجل به بأن نصرهم على أعدائهم، وكان الذي يملكهم نبي الله داود عليه السلام، ثم جاء من بعده ابنه سليمان، وكلهم كلاهما قد أتاهم الله الملك والنبوة في بني إسرائيل. فهذا في هذه الأزمنة ذكر الله عز وجل الآيات التي تلوناها والتي هي الوجه الأول من سورة الإسراء وآية من الوجه الثاني، كلها في شأن بني إسرائيل. وقد ذكر الله عز وجل في الآية الثانية وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. فذكر الله عز وجل أن في هذه الآية أن الله عز وجل آتى نبيه موسى الكتاب، والكتاب موسى ما هو؟ التوراة. قال الحسن البصري رحمه الله هو التوراة، وكذلك قال مقاتل بن سليمان. وجعلناه هدى لبني إسرائيل، قيل الضمير يرجع إلى الكتاب الذي هو التوراة، وقيل يرجع إلى موسى. ورجح ابن جرير وابن كثير أن الضمير يعود على التوراة. وقوله ألا تتخذوا من دوني وكيلا، قال مجاهد شريكا، يعني لا تتخذوا شريكا. وقوله جل وعلا ذرية من حملنا مع نوح، هذا ما محله من الإعراب. لماذا نصب هنا ذرية؟ قال النحاة والمعربون أنه منصوب على النداء يا ذرية، وعلى حذف حرف النداء، وعلى تقدير منادى محذوف، يعني يا ذرية من حملنا مع نوح. وهذا قال به أكثر المفسرين وهو أكثر المعربين. قال مجاهد هو على النداء، يعني يا ذرية من حملنا مع نوح. وقال قتادة في قوله ذرية من حملنا مع نوح، قال والناس كلهم ذرية من أنجى الله في تلك السفينة، فإن الله عز وجل جعل نوحا أول الأنبياء، ثم إن الله عز وجل أغرق المشركين الكافرين بنوح، وأنجى نوح وعلى ظهر السفينة، كما ذكر الله عز وجل ذلك في آيات كثيرة. قال قتادة وذكر لنا أنه ما نجا فيها يومئذ غير نوح وثلاثة بنين له وامرأته وثلاث نسوة، والبنون بنوه هم سام وحام ويافث، فأما سام فأبو العرب، وأما حام فأبو الحبش، وأما يافث فأبو الروم. وقوله جل وعلا إنه كان عبدا شكورا، نوح عليه السلام وصفه الله عز وجل بأنه عبد وأنه شكور لله عز وجل، حتى قيل أنه ما كان يأكل أكلة ولا يشرب شربة ولا يلبس لباسا إلا حمد الله عليه. ثم قال جل وعلا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا، فإذا جاء وعد أولاهما
بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. ذكر الله عز وجل في هذه الآيات ما قضاه الله عز وجل وقدره تقديرا كونيا من فساد يقع من هذه الطائفة، طائفة بني إسرائيل اليهود، ويتكرر مرتين، وهو لا شك أنه قد وقع قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه بعدما بعث النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن لهم شأن، فإن الله عز وجل أظفر نبيه صلى الله عليه وسلم على بني إسرائيل من اليهود، فإنهم قد تجمعت قبائلهم في المدينة قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم طمعا أن يكون منهم الرسول الموعود الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة. فلما خرج من غيرهم، خرج من العرب، وقع في قلوبهم الحسد والحقد كما أخبر الله تعالى عنهم في سورة البقرة من قوله: ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله في تفسيره: وقال محمد بن إسحاق أخبرني محمد بن أبي محمد أخبرني عكرمة أو سعيد بن جبير عن ابن عباس أن يهود كانوا يستفتحون على الأوس والخزرج برسول الله صلى الله عليه وسلم قبل مبعثه، فلما بعثه الله من العرب، يعني يستفتحون يعني يدعون أن يخرج فيهم، فلما بعثه الله من العرب كفروا به وجحدوا ما كانوا يقولون فيه، فقال لهم معاذ بن جبل وبشر بن البراء ابن معرور أخو بني سلمة: يا معشر يهود اتقوا الله وأسلموا فقد كنتم تستفتحون علينا بمحمد صلى الله عليه وسلم ونحن أهل شرك وتخبروننا بأنه مبعوث وتصفونه لنا بصفته. فقال سلام بن مشكم أخو بني النضير يعني يهودي: ما جاءنا بشيء نعرفه وما هو بالذي كنا نذكر لكم، فأنزل الله في ذلك من قولهم: ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. وقال العوفي عن ابن عباس: وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، يقول يستنصرون بخروج محمد صلى الله عليه وسلم على مشرك العرب، يعني بذلك أهل الكتاب، فلما بعث محمد صلى الله عليه وسلم ورأوه من غيرهم كفروا به وحسدوه. وقال أبو العالية: كانت اليهود تستنصر بمحمد صلى الله عليه وسلم على مشرك العرب، يقولون: اللهم ابعث هذا النبي الذي نجده مكتوبا عندنا حتى نعذب المشركين ونقتلهم. فلما بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم ورأوا أنه من غيرهم كفروا به حسدا للعرب وهم يعلمون أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال الله فيهم: فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. وقال قتادة: وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، قال: كانوا يقولون إنه سيأتي نبي فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به. وقال مجاهد: فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين، قال: هم اليهود. وقال ابن إسحاق في السيرة النبوية: حدثنا عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم قال: حدثت عن صفية بنت حيي ابن أخطب
أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: كنت أحب ولد أبي إليه وإلى عمي أبي ياسر، لم ألقهما قط مع ولد لهما إلا أخذاني دونه. قالت: فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ونزل قبى في بني عمرو بن عوف، غدا عليه أبي حيي بن أخطب وعمي أبو ياسر بن أخطب مغلسين، يعني في أول النهار. قالت: أو في آخر النهار. قالت: فلم يرجعا حتى كان مع غروب الشمس. قالت: فأتيا كالين كسلانين ساقطين يمشيان الهوينا. قالت: فهششت إليهما كما كنت أصنع، فوالله ما التفت إلي واحد منهما مع ما بهما من الغم. قالت: وسمعت عمي أبا ياسر وهو يقول لأبي حيي بن أخطب: أهو هو؟ قال: نعم والله. قال: أتعرفه وتثبته؟ قال: نعم. قال: فما في نفسك منه؟ قال: عداوته والله ما بقيت. ثم لم تزل هذه قبائل اليهود في المدينة تخفر عهودها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبيلة بعد قبيلة، حتى سلط الله رسوله صلى الله عليه وسلم عليهم فأوقع بهم الوقائع، كما في وقعة بني النضير التي نزلت فيها سورة الحشر أو صدر سورة الحشر، وكما في وقعة بني قريظة التي ذكرها الله عز وجل في سورة الأحزاب عند قوله تعالى: وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. ثم كانت الغزوة الفاصلة التي لم تقم لهم بعدها قائمة، وهي غزوة خيبر التي تفرق اليهود بعدها شذر مذر، ولم يزل شأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلو ويشتد حتى غزا إخوانهم النصارى في آخر غزوة من غزواته صلى الله عليه وسلم التي سار فيها إلى تبوك، وأخبر أنه يريد بني الأصفر الروم النصارى. ثم أكمل المسيرة من بعده أصحابه رضي الله عنهم وأرضاهم وخلفاؤه أبو بكر وعمر وعثمان ومن بعدهم رضي الله عنهم، فسيروا الجيوش ودكوا العروش، عروش القياصرة والأكاسرة، فلم يقف أمام جهادهم وإيمانهم قوة مهما كثرت وعظمت، فاتسعت رقعة الإسلام ودخل الناس في دين الله أفواجا في زمن يسير ووقت قصير، وصدق الله وعده فأعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ونعود إلى أقوال المفسرين في هذه الآيات، وقبل ذلك يحسن أن ننوه إلى أن هذه الآيات من أول سورة الإسراء قد خاض فيها كثير من الناس بلا علم وأسقطوها على الواقع من حال اليهود اليوم، وتكلموا بما يخالف ما قاله أئمة التفسير من الصحابة والتابعين رضي الله عنهم أجمعين. ولا يخفى خطر القول في تفسير القرآن بلا علم، وقد قال أبو بكر رضي الله عنه الصديق: أي أرض تقلني وأي سماء تظلني إذا قلت في كتاب الله ما لم أعلم. فما ينبغي أن يتهوك الناس في كتاب الله ويفسرونه بأهوائهم وبما تميل إليه عقولهم، ويتركون ما قاله أئمة التفسير من السلف من الصحابة رضي الله عنهم ومن بعدهم. فهذه الآيات قد خاض فيها كثير من الناس وأخطأوا فيها خطأ فاحشا في تسقيطها على الواقع وزعمهم أن فيها دلالات على أحوال اليهود، وهذا كله قول على الله بلا علم. فلنرجع إلى أقوال السلف رضي الله عنهم وأرضاهم في تفسير هذه الآيات. فقول الله عز وجل: وقضينا إلى بني إسرائيل، قال قتادة: حكمنا.
وأصل القضاء الإحكام للشيء والفراغ منه. وقوله تعالى في الكتاب، يعني قضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب، قيل في التوراة وهو الأرجح، وقيل في الكتاب في اللوح المحفوظ، وليس المقصود الكتاب القرآن أبدا، بل هو المقصود الكتاب إما التوراة وهو كتاب موسى وهو الأرجح، أو اللوح المحفوظ. وقوله تعالى لتفسدن في الأرض مرتين، قال علي بن أبي طالب الأولى إفسادهم الأول هو قتل زكريا، فإنهم قتلوا زكريا، وإفسادهم الآخر هو قتل يحيى بن زكريا عليهما السلام. وعن عطية العوفي قال أفسدوا في المرة الأولى فأرسل الله عليهم جالوت فقتلهم، وأفسدوا في المرة الثانية فقتلوا يحيى بن زكريا فبعث الله عليهم أخت نصر. وقال مقاتل كان بين الفسادين 100 سنة و10 سنين، يعني أن الفساد الأول والثاني قد حصل قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم، وليس كما يزعم بعضهم أنه يحصل الآن أو كذا، هذا غير صحيح. وقوله تعالى ولا تعلن علوا كبيرا، قال مجاهد بن جبر لا تعلن الناس علوا كبيرا. وقال إسماعيل السدي يعني لتقهرن قهرا شديدا. وقوله تعالى فإذا جاء وعد أولاهما، قال مقاتل بن سليمان يعني وقت أول الهلاكين. وعن عبد الرحمن بن زيد بن أسلم من طريق ابن وهب في قوله فإذا جاء وعد أولاهما، قال إذا جاء وعد أولتين كالمرتين اللتين قضينا إلى بني إسرائيل لتفسدن في الأرض مرتين. وقال يحيى بن سلام فإذا جاء وعد أولاهما أولى العقوبتين. وقوله تعالى بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد، قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما من طريق العوفي قال بعث الله عليهم في الأولى جالوت فجاس خلال ديارهم وضرب عليهم الخراج والذل، فسألوا الله أن يبعث إليهم ملكا كما جاء في الآيات من سورة البقرة يقاتلون في سبيل الله، فبعث الله طالوت فقاتلوا جالوت فنصر الله بني إسرائيل، وقتل جالوت بيد داود ورجع إلى بني إسرائيل ملكهم. فلما أفسدوا بعث الله عليهم في المرة الآخرة بخت نصر فخرب المساجد وتبر ما علوا تتبيرا. قال الله تعالى بعد الأولى والآخرة عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا. قال فعادوا فسلط الله عليهم المؤمنين. من هم المؤمنون؟ الصحابة رضي الله عنهم، النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة بعد. وقوله تعالى فجاسوا خلال الديار، قال الليث الجوس والجوسان التردد خلال الديار والبيوت في الفساد. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال فتشوا، وقال أبو عبيدة طلبوا من فيها، وقال ابن قتيبة عاثوا وأفسدوا، وقال الزجاج طافوا خلال الديار. هل بقي أحد لم يقتلوه؟ يعني يدورون ويبحثون عن حي حتى يقتلوه. وهذا الذي قال الزجاج أنهم جاسوا يعني بحثوا عن حي ليقتلوه هو الأقرب من معنى الكلمة في اللغة، فإن هذه الكلمة قد جاءت في بيت شعر حسان ومنا الذي لاقى بسيف محمد فجاس به الأعداء عرض العساكر. قال الواحدي الجوس هو التردد والطلب، وأما الخلال فهو جمع خلل أو خلل، وهو الانفراج بين الشيئين. وقوله تعالى ثم رددنا لكم الكرة عليهم أي أظفرناكم بهم، والكرة معناها الرجعة والدولة. وعن قتادة قال أما المرة الأولى فسلط الله عليهم جالوت حتى بعث الله طالوت، ثم ومعه داود فقتل داود جالوت، ثم رد الكرة لبني إسرائيل
وقال يحيى بن سلام: وقوله ثم رددنا لكم الكرة عليهم ففعل ذلك بهم في زمان داود يوم طالوت. فقوله ثم رددنا لكم الكرة عليهم هذا كله في سياق بني إسرائيل. وقد سمعت بعضهم يقول ثم رددنا لكم الكرة عليهم مقصود المسلمين، وهذا غير ظاهر من السياق أبدا، ولا يستقيم السياق به. وقوله تعالى: وأمددناكم بأموال وبنين، قال إسماعيل السدي: أمددناكم بأموال وبنين يعني أعطيناكم الأموال الكثيرة والبنين حتى كثر عددهم، ولذلك قال الله عز وجل: وجعلناكم أكثر نفيرا. وكذلك قال قتادة: يعني جعلناكم أكثر نفيرا أي عددا، وذلك في زمن داود عليه السلام. وقوله تعالى: إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، لا زال الخطاب لمن؟ لبني إسرائيل. وإن أسأتم فلها. قال مقاتل لسليمان: إن أحسنتم العمل لله بعد هذه المرة أحسنتم لأنفسكم فلا تهلكوا، وإن أسأتم فلها، يعني وإن عصيتم فعلى أنفسكم. فعادوا إلى المعاصي فسلط الله عليهم أيضا، قيل سلط الله عليهم ملك الروم، ملك أرض نينوى، فذلك قوله تعالى: فإذا جاء وعد الآخرة. وقوله تعالى: فإذا جاء وعد الآخرة جواب، فإذا هنا محذوف، جوابه محذوف، تقديره: فإذا جاء وعد عقوبة المرة الآخرة من إفسادكم، الشرط محذوف، وجوابه: فإذا جاء وعد عقوبة المرة الآخرة من إفسادكم بعثنا عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار. وهؤلاء العباد يعني أشكل على بعض الناس أن النسبة العباد أنهم يعني مؤمنون، وليس ولا يلزم ذلك، فإن الله عز وجل قال عبادا نكر، عبادا لنا، ولم يقل يعني، وليس في هذا تشريف، بل هي نسبة العبودية، وكل الناس عباد لله عز وجل. لقد أحصاهم وعدهم عدا، وكلهم آتيه يوم القيامة إيش فردا. قبلها إيش قبلها؟ إيش قبلها يا مجيد؟ إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. فالعبودية كل من في السماوات والأرض آتي الرحمن عبدا. فقوله عز وجل عبادا لنا لا يلزم أن يكونوا مؤمنين. والوصف بأنهم أولو بأس شديد هذا أيضا ليس في تزكية لهم، لكن الله عز وجل يسلط الظالمين على الظالمين. ثم قال: ليسوء وجوهكم، يعني يحصل مساء على وجوهكم. فالإنسان إذا أصابه الذل ظهر على وجهه، كما قال الله عز وجل: فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا، فيحصل السوء على الوجه. فالله عز وجل ذكر أن هؤلاء القوم سيحصل منهم إذلال بني إسرائيل، فيحصل أن وجوههم تسوء. وليدخلوا المسجد، يعني مسجد إيش؟ الأقصى. وذكر المفسرون قولان في الذين في من بعث عليهم في المرة الثانية. قيل أنه بخت نصر، وهذا قاله مجاهد وقتادة وغيره، وقيل أنه انطياخوس الرومان من الرومان، قاله مقاتل. وقوله تعالى: ليدخلوا المسجد يعني بيت المقدس كما دخلوها يعني في المرة الأولى. قيل أنهم هؤلاء المرة ثم رددنا لكم الكرة عليهم، يعني أنهم قوم يعني معينون
وليسوا يعني مختلفين، بل الذين انتصروا عليهم في الأولى هم الذين انتصروا عليهم في المرة الثانية، وقيل آخرون والله أعلم. لكن الله عز وجل بين أن في هذه الآيات أن الله عز وجل عاقبهم بأن وقع عليهم الانتصار ووقع فيهم الذل مرتين. ثم قال وليدخل المسجد يعني بيت المقدس كما دخلوه في المرة الأولى، وليتبروا ليدمروا ويخربوا كما قاله قتادة وغيره. وقوله ليتبروا ما علوا تتبيرا قال فبعث الله عليهم في الآخرة بخت نصر المجوسي، فسبى وقتل منهم وخرب بيت المقدس وسامهم سوء العذاب. وقال الزجاج يقال لكل شيء ينكسر من الزجاج والحديد والذهب تبر. وقال ابن عطية تبر تحرير رد الشيء فتاتا كتبر الذهب. ثم قال الله عز وجل بعدها عسى ربكم أن يرحمكم، هذا الخطاب لا زال لبني إسرائيل، فهذا مما وعدوا به في التوراة أن الله عز وجل سيرحمهم، وعسى هنا واجبة. قال ابن عباس رضي الله عنهما كل عسى من الله واجبة، لأن الله لا مكره له، فالله عز وجل رحمهم بعد ذلك ونصرهم. ثم أيضا توعدهم بقوله وإن عدتم عدنا، يعني إن عدتم إلى الإفساد والضلال عدنا في عقوبتكم. وقد ذكر المفسرون أنهم عادوا فسلط الله عليهم المؤمنين من الصحابة رضي الله عنهم والمجاهدون في سبيل الله الذين قتلوهم وأخرجوهم ونفوهم، كما حصل في وقائع اليهود في وقعة بني النضير، وقعة بني قريظة، وفي غزوة خيبر. كل هذا مما أوقعه الله على بني إسرائيل من المؤمنين ومن حزب الله الذين الله عز وجل نصر به نبيه صلى الله عليه وسلم عليهم. حتى قال قتادة ثم كان آخر ذلك أن بعث الله عليهم محمدا صلى الله عليه وسلم فهم في عذاب إلى يوم القيامة فيعطون الجزية عن يد وهم صاغرون. وقوله تعالى وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا، قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما في قوله وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا قال سجنا. وقال سعيد بن جبير محتبسا. وقال مجاهد حصيرا قال يحصرون فيه. وقال حسن البصري حصيرا أي فراشا ومهادا. ونقف على قول الله عز وجل إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.